اسود. ايام هاي شو؟ دقيقة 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 دقيقة. هيك مضبوط، هيك مضبوط، هيك مضبوط، هيك مضبوط، هيك مضبوط، هيك مضبوط، هيك مضبوط. وقفولي، خل اتاكد، خل اتاكد من الشفافية اللي عندي. دقيقة رحمة والديكم، خل اتاكد من الشفافية. لك هاي شنو؟ هاي اذا اريد، هاي الكاميرا مو واضحة، دقيقة. okay، هاي اذا اريد اجيب هاي اجيبها هيك، بعدين اجيبها هيك، هنا اجيبها هيك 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 هيك. اليوم مشط. ماكل بنات الحارة بالقذلة هاي. دير بالكن، ها، دير بالكن عشان ترقص. دير بالكن، ها، دير بالكن، دير بالكن. دير بالكن، ترى الجمال رباني، مو مصطنع. ابو تكسو تكسو فتكسو منتكسو تكسو، كل الربانيات هذني. لا تجاعيد، لا هم يحزنون، لا امور باعوا، كلها صافي، ما عندي صافي مثل الناس، ما راح ابقى. انتهى الموضوع، الصافي طايح حظه. منورين فدوى قلبكم، فدوى قلبكم منورين بربكم. شلون هاي؟ ها؟ ايش قد تعطوها من 10 هاي؟ بربكم. لا لا لا، هاي شنو؟ هاي شنو؟ ها ها حلو. اكفو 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 اكفو. دقيقة. دقيقة دقيقة دقيقة. دقيقة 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 دقيقة. دقيقة دقيقة، خل اخلي سيلفي، صوريني وانا ما ادري، انا ما ادري، ها، انا ما ادري. انا وما اعرف، انا وصافن، اني وفرحان، اني وزعلان. خلص 100 100. طشيت وربي. دقيقة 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 دقيقة. شكلن طايح حظهن. دوقفوا، ريد صورة مو برموزية، صورة. دقيقة دقيقة، هيك وقف وقف، نزل هاي هيك. دقيقة. لك شنو هاي؟ على لك HDR. اي دقيقة، خذولي خذولي، اكو خل اطش، اكو. اكو خل ابتسم، اكو خل ابتسم. هاي شنو هاي؟ هاي شنو؟ هاي شنو؟ هاي شنو؟ دقيقة دقيقة. دقيقة، هالشنو؟ دقيقة دقيقة، فضحنا يا الله. اقول شنو هذا؟ يوم بقلاوة حلو، ايش قد الحلو؟ ايه. عاش انستغرام وينه؟ فول اليوم تكلمني، اليوم تراسلني، اليوم ورا هاي الصورة راح تطلب المراسلة. Edit brightness، لك حيوان لا تلعب بال brightness، كم مرة علمتك؟ Contrast، ال color، لا السموث، ولك لا تلعب بهذني غبي. Okay، الراث وما اعرف شو يسمونه، الدفو مال الصورة. دقيقة بس، باعوا الصورة راح تنزل على الانستغرام، باعوا شلون راح تهجم بيوتهن. هذا اني اذا صعد هاي حلو، قوية قوية، نكوس الجمال رباني رباني، مو بوتكس وهوتكس، مو بوتكس وهوتكس وفوتكس. ايه يقول لك من لبس الاسود سبع العباد. اي والله سيف حبيبي منور، عباس منور، مطلوب حبيبي منور، فدوى لقلبك. لك لا مطلوبك، لك يا ميول، لك يا ميول، لك هذا قبل ما يطلع الميول. او في ال Explorer وانت ترتاح. ما اقدر يا اخي، ما اقدر. يلبس اللبس نوبة ناقات، مو نسوان، ناقات وربي ناطحات سحاب. يعني راد لك لو تحفر لها لو تصعد لها بدرج زين، يعني ما كل وحده ما شو اسولف، ما اقدر احكي. لهنا انا تقف الاوصاف وتقف الكلمات. زين هسه واحد سرسري بالبث انا اعرفه زين، ضحك على ذيك الجمله زين، فعفونا عفونا عفونا عفونا، راح يورطنا هذا. منورون منورون، شنو منورون؟ منورين منورين، فدوى قلبكم منورين حبايب قلبي. وربي طب الانستغرام بس كتبوا like hashtag جمال الحجي بالفيسبوك بالانستغرام مالتي، يكتبوا هاشتاج جمال الحجي لا مثيل له، كتبوا هذا الجمال، جمال الحجي لا مثيل له. ايه خل الطش، بلكي اول 2000 like جبنا. ايه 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 عاش عاش 2400 like، كفو ربي، كفو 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 كفو. ايه خل اقول لهم شباب على الصورة اللي نزلتها هسه يكتبوا جمال الحجي لا مثيل له، لا اقول لك الحجي لا مثيل له، او كتبوا هاشتاج جمال الحجي بس على الصورة، ها ولايكات دزيت لهم على الصورة. خلاص اليوم كلن يوقع، يعني اليوم كلن يوقع بالشباك، اليوم ناوي نية عليها. فتنة بين البنات. فقررت سنين انا قاعد ومختصر الموضوع سنين، حتى الصور هذني مال البنات اللي بصفي يقول لي ابو خليل يتكلمن وياي، ابو خليل لا تطلع، لا تطلع من باب البيت خاف يصيدوك الحساد. فقلت لها، قلت خلص اليوم قررت قرار من صحيت من النوم، قلت الجمال جمال الله الله يحب الجمال، ليش هذا الجمال حارمين منه البنات؟ واذا صار فتنة بيننا انا شو لي علاقة؟ فانا اتوقع اليوم سوف الكره الارضية، اتوقع اليوم راح يصير مشاكل منزلية، يعني انا ظهرت بجمالي اليوم، فراح يصير مشاكل جدا كبيرة. يعني حالات الطلاق باكر من المحكمة وهي عطله ما تتصورون ايش قد راح توصل. حالات الانخلاع ما تتصورون. طبعا ماكو تصوير، مو ارجع لي ورا الكرسي راح ينكسر. الله، غير تحكي انت، غير تحكي. اسكت خليك يكسر الكرسي. انا وافي كنت معتقل في شقة ابو رسلان، واليوم احشي رجلي بيك. اليوم خشم الحصان تعرف، اليوم امرع، اليوم الحصان تعرف. هذا برقص الرقصة. هو صدق تحكي نواف؟ ارقص له، ارقص له الرقصة. جايك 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 ابو رسلان، جايك وربي جايك. مع وجهي يلا حبيبي، الحمد لله على السلامة يا قلبي. شنو هي الحمد لله على السلامة؟ اكسر ايدك، اكسر ايده، اكسر ايده والله. لا تتكلم، لا يمكن ابو رسلان مثل فاشن لا يتكلم ويا الصغار. ترى باخذ قبلك. لك تخبل ابو خليل. احنا على الجديد حبيبي، الدوري للجديد مو القديم. باخذ قبلك. شو تسوي بيك انت دوري ابطال اوروبا قديم؟ انا هسه الطيني، احنا ولاد اليوم. بجد يقول لك تخبل. علي بهجت حبيبي، حبيبي بوسه حبيبي، منور فدوى لقلبك. هذا وش اسمه حق جمالك يونغ بريزي هم كاتب لك تخبل، يريد بوسه. اعوذ بالله، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اعوذ بالله من الحسد، اعوذ بالله من الحسد. نواف هاك بوسه حبيبي وتاج. شوف ابو رسلان، شوف خلينا شوف شلون يعاملنا. ايه شايف هسه قلب. ايه شوف، ايه ايه تحادث. ايش بيك حيوان، ايش بيك حيوان يونغ بريزي؟ انت مو تريد احكي يونغ بريزي، يونغ بريزي خما انت انت كاتب لك بوس مو تفل وعفر. اسمع لك بابا، لك بابا، انت غير الشخصية المنتهكه حقوقك وماخذه اسمك. انا بدي احكي عن الشخصية اللي ماخذه اسمك، السارقة اسمك. ولد ولد انت غير، انت غير ولد. ادلف ابو رسلان، ادلف. شايف؟ ايه ماكو يزين، ماكو يزين وربي. يعني مرافقك شطلع طيارة. ايه انا حيواني ما تعطيني بوسه مو؟ والله انت مشكوك بامرك. والله اليوم اشيكك، اليوم اشيك الدين مالك. حبيبي نواف منور فدوى القلب. يلا يلا guys، سووا لنا room، اريد ادعس على شوارب كم واحد. يلا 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 بس اريد room ما تنقطع. ها يقول لك اليوم مقفلين السيرفرات مال ببجي كلها. جتك شتات يا عراق. 9000 شتات. اويلي دقيقة. وصلنا حاجة دزت لك انا 9648. عينك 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 عينك. انت من حكي وياكم؟ انت من حكي وياكم؟ انت منو؟ انت من انت هيك؟ من انت هيك؟ منو من انت؟ من انت اعترف؟ من انت؟ دقيقة خل اطلع اللبس ابن ال خايف اقول اسمي هسه ابن عزيز. يكفي لو ما يكفي افتحها. وربي طلعت، وربي طلعت. عمي حسابي ابيعه بس للطيبين ببلاش وبفلوس للحلوين. وين اللبس؟ اريد اطيش، اريد اطيش. لما توني ما يحتاج ليش فتحته؟ لان عندك انت واحد. منين عندي واحد؟ ما عندك M20 متطور؟ ما عندي. لا. منين شنو مثل الفاشل واقع يا الله. منين واجسمها جاب رسلان يحكي عن متك فاشل. واجسمها ورب اللي لك ابو مد ايده. رسلان. لك اخوي فزعه. ورب اللي ما مد ايده. نصعد، ما نصعد مثلك من الله فاشل. عاش الذيل، عاش عاش، راح احشي رجلي بيه. عاش خوش ذيل صاير انت من الله. ها عليك لك هذا من الله عليك. فاشل. ايه عاش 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 عاش. يا الله. دزولي دعوة، دزولي. يلا. وربي هاي لو قدامي وربي يتزوجها. بدون لا شو تسوي؟ شنو احكي وياها. بالاطراف بالاطراف. ال ID 211. عيد ايش قد ايش قد ال ID مالي؟ 211 لو مال اللعبة ممنوع حبيبي العبالي. فدوى القلبي، فدوى القلبي اروح له، فدوى القلبي. قل لي شنو شنو شنو؟ 211. لك يا ID هذا ID شنو؟ ID شنو؟ ما اسمه ال ID الربع 5 1 5 4 3 2 3 2 2 3 6 1. ال password 0. يقول ماتي لك الروم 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 الروم. بدلي صورتي قبل رئيسي حاطين كيلو مكانه بالفراش. هاي من انا كنا نصور. انا صورتي. ايش هذه صورتك؟ مع بصراوي team 4. بعد يا الله مكناج. ما ثريده. بعد بصراوي حجي حاط لك هاي كيلو كانج مو جسمك الجميل الساق. شنو هاي؟ ايش مكتوب؟ صورة الشعر مال الفندق هسه شفتها. ما انا بصراوي يا الله. شنو حلوة الصورة؟ شوفها شوفها. نيكي ميناج. بصراوي team 4. نيكي ميناج ها؟ ويا الحب مالي. شرب انه ايش بيك عينك منها عرضي. مو يما انا طلعت ربي يوم ما تمشي. بصراوي شنو التاتو الداقه بيدك؟ ابو شيل ايدك. جسمك الجميل دلال فجل بدفء الحجي. لك حيوان لك شنو؟ خرب ان ايش قد رقم ال ID؟ ال ID مال room 211 8360. ال password 14. اجي شوف الصورة مال نظاري. وين وين؟ شوف اخر صورة انا. بس شوف صورة مال نظاري. افتحها؟ افتحها افتحها. اولي 3 3. شباب نشروهن هذني بالانستغرام، بالانستغرام نشروهن. نظوري team مو مال سكاي نظوري. سمعوا ذني بصراوي نشروهن بالانستغرام. كتبوا اخلاق ابو خليل بيها. ابو خليل team 2. شوف team 2 نظوري. نظوري معضل شنو؟ شوف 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 لك شهودة لكن عوش هذا جسمي عوش سوالي اياها وربنا ممنون. طششوهن ذني طششوهن. هي شنو ممنون؟ سووا لي tag بحساباتكم ها من تحطون ذني سووا لي tag ها حتى اشوفهن حتى اشوفهن حتى اقدر انشرهن اذا طلع لي. هذا شو ساعة اخذ الصورة مالتك. ضفدع ايه. يلا فزع يمتى نلعب؟ مني بيض. منور منور البيض منور يا البيض. 40 like ماخذ تعليقه. الدفان شنو هذا الدفان بالله خلينا نشوفه. ايش يدفن؟ كبار هذا. والله عنده 400,000 مشترك follower. ملعون هذا الدفان ويش واخره من الحاته مالتي واخره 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 لك اخل لك ولك لا تغلط لك لا تغلط. تغلط ابن ال لك لا تغلط. اسمعوني لك لا تغلط. ما هذا ايش لابس هذا؟ ملابسي قلعة لابس ملابسي. وربي لابس ملابسي وربي. الذيلة برشلان. وكان قلبي قولي الو اسمعك، قولي اسمعك. وكم خليت بساطة، وكم سكتوا. احكي يا قلبي اسمعك، احكي يا روحي اسمعك، قولي كان you hear me. لك لا تغلط، لا وش تقولي؟ اسمع. لا الله والله ما يخلوها تحكي، لا والله قطعوا الرزقه، اشتعلوا صفحتهم. ابو الوليد خليل ما ينزلون، ما ينزلون. ارجع ماكو، ارجع اللي قلنا سيارة على جسر الروح. وين تشلبوا بالطيارة؟ وربي ماكو، ما راح تحكي؟ اوقف خل اشوف بلكي موجودة. كيلو الوسخ ابو دوده، كيلو الوسخ ابو دوده يقول. لا كيلو. انا اريد اسالك سؤال. جواب حياتي ابو خليل. قول عمره ابو خليل. شلون تقدر تميز صوته؟ بس اريد افهم. انا فتحت المايك كلش ما سمعت، كلش ما سمعت وربي. انا لا تفوت. شلون تقدر لا تقول استهتار ويانا عالم، لا تقول استهتار. يا واحد squad. ما عندي 4 طلقات. صعد فوق بلع طلقتين. شنو هاي الفزعه؟ بوكسين ورب الكعبة. رصاصة يا راخ البنك. فزعان شوف بس واحد ذاك ال squad. ورب ال squad شنو؟ فوق انا هذول فوق انا بعرجين. وانا هاك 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 روح كله. قتل ابو خليل ولا لا؟ قتلته شنو؟ okay. من ما عنده سلاح. لك يا حيوان! ماخذ ال loot. ولا بعلاق يا الله اللعبة ترجع. 144 يا ابوي يا ابوي يا ابوي يا ابوي يا الله ما شال السلاح. طب لنا الهكر، الهكر. منو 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 فاز على ال server. شنو حاطه؟ يا اخوان 200 ال ping 200 جاي يمشي اللاعب عندي. كيلوه كيلوه تعال يمي تعال تعال خل اشبعك حب اشبعك دلال. واحد جوا واحد جوا واحد يمي يمي يمي. والله يمي ابو رسلان يروح يرجع اللاعب. اعبر عليك هسه. قاعد ياخذ بيت. شنو الولد ميت؟ يمي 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 يمي. هو ما عنده سلاح الولد اصلا. عنده تومي بس. صدق تحجون؟ وراك باوين يضرب، باوين يضرب ابو رسام. يا اخوي لا يا هلا امي بعلاق. فزع ايش حاطه دخيل ربي. والله وربي ان شاء الله حطه. فزع ما جاي يريف. خلي ما تقول لي طين ال medkit. عندك bandage؟ شو ماكو؟ خذ لك فزعه. يا AK. وخر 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 يا اخوان. معلق انا معلق. ايش بيكم؟ احنا معلق كلنا معلقين كلنا 200 يا اخوان. اللعبة واقفة سيرفرات، اللعبة واقفة سيرفرات. انا فتهمت شنو السالفة. انا بعد استحداثياتي. تعال تعال واحد جوانا. تعال ابن واحد هذا بايزون هياته. عندي لا بايزون افضل شباب. بعد سوي peek يسرى لو يمنى ورا نص ساعة يبيك. اي ما يبيك ما يبيك والله والله ما يبيك ورا نص ساعة. زلمه. Enemies ahead. ما وين رجعني يا الله يا وين رجعني الكعبه؟ وربي فزال حاط ما ادري امريكا الجنوب الغربيه. ايه صح والله من فزع. حاط ابو ست على من ترمي هذا، على من؟ تحالف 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 ريبو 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 تحالف ريبو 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 فوق طلع ريبو فوق. ريبو. هذا معلق. قاعد واحد سلاح يرمي من واحده يا الله. خالد مقلش. ريبو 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 تحالف تحالف. شنو ريبو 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 تحالف؟ باي يا الله. شنو هالنيد هاي؟ انا بالصك. اكو واحد جثته حلوه بس اقدر اروح اخذ منها ما اقدر. عجبتك؟ جثته مال زواج. شنو اخر؟ تعال فزعه تعال تعال اكو ناس. وقع اخر 6 دقائق. يمه يمه واحد طبلنا. على الشباك ابو خليل بس انزل على الشباك. ماكو هيله، ما حد ادى هيله. يا الله انا رجعني، انا صاعد فوق. جايب فزعه. ابو رسمي تعال. فزعه. كتبه كتبه. واحد قتلته قلقبه. كل واحد عندك كيله؟ كل ما عندي يعني بطلقه طلقه. ملقلقين وربي وربي ملقلق. واحد ورا الحائط خليه يجي. طلع لي فوق. وين رجعني يا الله؟ طلق يو بايزون اكو؟ لا والله ما هاي السيارة صار لها سنة تمشي ما توقف. هذول طبقوا اثنين، واحد عنده اي كي وواحد عنده يو. شنو هالنيدات هاي؟ يا اخوان ما قادر الوت. ما يعني بزع بزع وخر. بس وين كلوه؟ تعال صعد فوق. دخل صعد على الدرجة ايوه. لك خل انضم. ارد طلق ايكي. وين انا وين؟ ارد طلق ايكي. هسه صرت ثاني. عندي صفر. عندك باندج عندك شيء؟ ها؟ ما طلق اعطيني خل اولي. شنو التسعة؟ انا بس هاك هذا الطلق. صح ضيعت قدام. ثبت لك طلق مال هذا. وربي بالله. اصعد اصعد اصعد. شنو اصعد؟ اللي جانا يركض راح يطلب. خليك خليك بس لا تتحرك. أيوة. بس انا كبر ابو خليل. شنو هاي ال lag؟ شنو هاي ال lag؟ هاي شركة ببجي. ارد لوته ها؟ يا الربع بس خله لو لا الله ما عندي طلقات. وخروا من امي. شو وخرت؟ وخروا من امي. انا طلق ولد الزق راح اعبر على الخوف وربي اعبر على وربي هسه اذا ما يجيني من طلقه ايكي وربي اسال عن مالي لا اعطيني طلقه ايكي اعطوني. ترى البنك 9 جواي 50. اريد 100 100 100. ما عندي 100. اريد 100 100. طلق شنو مال ايكي؟ ايكي ابنس. اخ ترى انت شايل سلاح ما حد عندي. لا كذب. شنو هاي؟ اوه شفت برسلان الدرجة. برسلان انا وين؟ انا هسه انا وين؟ انا بالممر الدرج. هو شنو هي العاني وين؟ عاني وين؟ اسمها اني وين؟ اني وين شنو هاي؟ جديدة هاي. انت تقول عاني وين؟ لا ما قلتش عاني وين، انا قلت اني وين. يا الله ينزل ping 60 50 تو يرجع 300. الله 900. هاي صدق؟ هاي من النوكك. ممكن تريفني؟ على السطح اني بنات. بنات. وربي ضربت 19 طلقة AK headshot. هاي شنو؟ عندك bandage؟ بس ما ينشاف. عندك bandage؟ اي مو شو ما مو امينك الاقي من صوتي يا روح. مو بس اقول لك نزل الكاميرا شوية مشان الله يعني. معقولة هو هذا السبب؟ ايه مبينة. كان دالة موجودة هاي شكو. هاي شلون فزع، شلون دخل كاندالا؟ ايش بيه كاندالا خوينا؟ ايش بيه؟ صار له شهر مو موجود على دور فزع. عنده ظروف والله، انا سمعت عندها ظروف. عندها ظروف، كانت حامل. هو شهر كامل؟ هو ولد، هو شنو حامل؟ تقدر تلعب؟ ولا معدول ولا معدول. فوت حبيبي فوت. ان شاء الله نبي العقطعه واجاوب. فوت. رديت اياها. عنده sniper. راح يظل معلق يضرب طلقات. شو عندك scope انت؟ وش الفزعه؟ خليني جوني بشوري بشوري. انت خليك نايم. knock خليك نايم. وين هذا؟ وين هذا ابو البيت اليمنى. هذا البيت اليسرى. خلي انت برا؟ ايه اسكت. قتل نفسه بال nade. knock next فنشن نفسه. كان هنا انا. روح رخيصة بساعة، ايش مالك تذلها؟ ايه لا تطلب الحاجات الا من الحجي الا من اهلها. ممكن هيلا وياك حجو؟ ماكو وين اكو هيلات؟ هو دخيل الله scope الاربعة بس ارد اخليه ما ادري يدخل. عندي scope ثلاثة. اعوذ بالله ذا شايف هيلا مثل حمزة اقسم بالله. ايه اقسم بالله. اكو واحد نوكتين برسلان. انا ماخذ السيارة وشارد. هاي enemy قدامي، enemy. هاي ال enemy وين بالضبط؟ هياتهم قدامي واحد. طابق جديد، خوذه ودرع level 3 بوجهك كيلو بوجهك. عندك. تبع دمي جد وبع lag. ترى انا جاي ارجع. وربي شقيته شقم زين مات. شايف؟ سكر والله 7 first aid. مشاريب اكو؟ جيب منه تعال. انا رايح، السلام عليكم. مو تقول لي ارجع، اكو سيارات عندكم والامور طيبة، توكلي بالله. انا ماشي ولد، انا رايح. هو شنو هو انت رايح؟ اي سيارة رايح انا شنو؟ سيارتي، خذ لك واحد وياك وروح. تعال خذني بصفك انا. فزعه يا اخوان، ما اقدر العب، نفسيتي تعبت من البقلاوه بالعب بلعوها باور. اليوم يا انذال. ولا شيء حبيبتي، ولا شيء. يلا اطلع فزعه. ايش بيك تباعي ليك؟ ايش بيك؟ على مود طالع حلو؟ خليل تعال. تعال فزعه عوفك يا معود، خلينا نروح. تعال اعطيني بوسه ابن ال بس راح تجي؟ ايش تريد من ام؟ يا اخي والله انا وقت تعال روح ما فزع كلش لو جاني كثير. وين از ماي كيسز؟ ايه راح شنو يا الله، انا وقفت السيارة يمي. ابو رسلان دا سف وقاعد يجي واحد ما يسوي reload ابو رسلان. لا حق. wow ما ادري يعني وقفت السيارة يمي، نزلت من السيارة. شنو وقع بال zone؟ هسه تحجون انتم بعدكم هناك؟ يا معود رجعنا على فزعه تنوك ونزلنا وال server معلق. ما اعرف. هاي صدق تحجون؟ يلا فزع. ابا بعد ما اطلع وحدي، لازم اقودكم واجي. ترى هو فزع، فزع يا معود. ايش بيك فزعه؟ مو صار مساعي يحاجوك. شلبت ايش بيك انت؟ الجلدة على راسك اشتقنها دخيل ربك. فزعه شلونك فزعه؟ شكو تضحك؟ السيرفر معلق شنو؟ ربنا ما حاط امريكا الجنوبية قصيدي. يا معود مو ال ping ينزل 76، شنو امريكا الجنوبية؟ كل اطلع 400. اطلع من ال room شوف على شنو حاط، خليك بال room بس. هاي حاول تسوي ما طلعه مال ال room. اوروبا والله. يا رب اوروبا من شو اسمه؟ ثواني علق. تحول North America. North America محطوط. وين ميتين؟ نفس المكان كنا بيه بالضبط. صدق تحكون؟ لا حركتوا لا اسقطتوا سيارة. لا مشينا. انا طلعت بالسيارة knock كيلو. بلع شو اسمه وقع knock فزع، رجعنا له. وقفنا احنا على اساس. ليش بلع knock؟ شلون انا مطني بالسيارة؟ وقفت السيارة، وقفت السيارة سيارتكم. نزلت لقيت حالي knock. يعني السيارة كانت ماشية. لوتني عندي 6 first aid لوتني. يا بدع يا الله هو تشوفه. وقفت السيارة 600 مرة ينزل ويصعد. انا ردفتهم انت شكو. راح اطلع من ال game وربي. ماكو هيك game. مين بعد؟ انت ايش بيك تضحك علينا لو علي انا؟ فاتك شيء؟ انساب. ربك قل له. قل له. لا طاول. شايف كل فزع احنا ما حكينا. اسكت يا جميل اسكت. لا تحكي علي؟ فوق انا والله لو تشوفه شلون بلع طاوه قدامنا يا بوي. منو بلع منو؟ الصراوي يروح كان يحط لي اياه. دقيقة واحد يمي انا هبلة. لا بربك مال nade؟ لا مو nade، smoke كفو من شاربه. اي غطي لي. هسه غير تطلع هي؟ لا ال server معلق عمو ابو سيدك. لا لا دقيقة خل اسوي لك اياها، دقيقة اسوي لك اياها دقيقة. لك ابو خليل. ها تريد تضربني طاوة حيوان ليش؟ تعال لك ابو خليل. تعال تعال. اكو واحد بيكم عنده هيلات هواية. يلا انت قدها ابو خليل، انت قدها. لا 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 يا حيوان. بندش بندش بندش. صايب الحيوان. لا ملقق ما اقدر قتلته. كفو بطل كفو. حبيبي حبيبي.